اهلا وسهلا بكم. موضوعنا النهارده موضوع مفيش حد مكتوب في بطاقته ان هو ذكر ما اتصابش بالمرض ده ولو مره واحده في حياته. موضوع شائك ومعقد، وكتير جدا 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 من الناس بتروح لدكاتره، واحيانا كتير بيبقى عندهم الالم ومش عارفين ايه الالم ده سببه ايه. هنتكلم مع بعض النهارده بكل صراحه، وهنناقش معاكم عن البروستاتا. هنتكلم عن ايه دورها، هنتكلم عن احتقان البروستاتا، هنتكلم عن اسبابها، هنتكلم عن اعراض احتقان البروستاتا، واكيد هنتكلم عن العلاج بحاجات طبيعيه جدا جدا هتلاقوها في البيت اللي هي الاعشاب، وهنتكلم برضو عن الادويه عشان نبقى جمعنا الاثنين مع بعض. من غير كلام كتير ومن غير ما نطول هنبدا على طول الحلقه. يلا بينا نبدا. انا عمرو ابو بكر ودي جوه الصيدليه. ولان اكيد دعمكم بيفرق، فكل دوسة على اي زرار سواء كانت لايك او انك تعمل شير لمحتوى الفيديو ده مع اي حد ممكن يستفيد منه، ده بيدعمنا جدا جدا جدا. في صندوق الوصف كمان هتلاقوا لينك لصفحة الفيسبوك والانستجرام علشان نبقى على تواصل دايما مع بعض ويوصل لكم كل جديد. ادخل اعمل لايك واعمل انفايت لكل اصحابك وحبايبك ان هم يبقوا معانا. شكرا ليكم من كل قلبي على دعمكم. عمرو ابو بكر. البروستاتا يا جماعه هي غده بتبقى موجوده ما بين المثانه وما بين العضو الذكري، وبتحيط بانبوب مجرى البول بالطريقه دي. يعني هي بتبقى موجوده وانبوب مجرى البول بتبقى موجوده فيه. هي حجمها بيبقى قد ايه؟ حجمها بيبقى صغير تقريبا 2 ل 3 سم. الحجم ده لما بيحتقن بيبقى اكبر من كده بكتير. البروستاتا بتفرز ما يمثل 30% من حجم السائل المنوي اللي كنا اتكلمنا عنه في فيديو كامل عن السائل المنوي. والدور الثاني المهم جدا ان هي بتساعد على طرد السائل المنوي اثناء القذف عن طريق العضلات اللي فيها لما بتنقبض بتساعد الرجل على ان هو يحصل قذف ويطرد الحيوانات المنويه. ايه هو احتقان البروستاتا؟ الاحتقان معناه ان في سوائل متجمعه ومتخزنه ومش عارفه تطلع، وبالتالي بتخليها حجمها يكبر وبيكون في الم وبيأثر بشكل كبير جدا على مجرى البول. ده بيكون السبب في اعراض كتير زي ما هنشوف بتكون مؤلمه، واحيانا كتير جدا بتكون غير محتمله. ايه هي الاعراض؟ عايز تروح الحمام كل شويه، تبقى حاسس ان انت هتعمل بيبي على نفسك فعايز تجري تروح الحمام. لما تروح الحمام ما بيكونش فيه اندفاع في البول، تحس ان انت حد قافل المحبس عليك، مش قادر تعمل حمام مع ان في الم جوه وانت حاسس انك هتموت وتعمل حمام. تاني حاجه بقى ودي اصعب، انك بتحس بحاجه اسمها التنقيط. يعني بتروح تعمل حمام وكل اللي ينزل نقطه او نقطتين، النقطتين دول بتحس ان هم ميه نار، بتحس ان هم نازلين من بركان جوه بألم ممكن يخليك تضرب دماغك في السقف. وده بياخدنا للثالث اللي هو الم في القضيب نفسه اثناء التبول، والم واحساس بتقل اسفل المثانه. تحس اسفل المثانه كده ان في حاجه بتشدك لتحت، في حاجه خنقاك. قاعده العضو الذكري بتحس ان هي مقفوله شويه. دكاتره المسالك البوليه دايما بيسالوها عشان يحددوا اذا كان في التهاب في البروستاتا ولا لا. اسالك طيب هل اثناء القذف بتحس بالم حاد كده؟ لو في الم بيبقى فيه التهاب في البروستاتا، واحيانا التهاب البروستاتا بتعمل الم وبتعمل حرقه في فتحه الشرج، وناس كتير بتبقى خلطه ما بينها وما بين مثلا حاجه زي الشرخ الشرجي او البواسير مثلا، وهو في الاصل التهاب بروستاتا. كل دي اعراض ممكن وانت قاعد في البيت تعرف ان انت عندك التهاب البروستاتا، او الدكتور اللي انت بتكشف عنده اكيد لما يسالك الاسئله دي هيعرف ان انت عندك التهاب بروستاتا. كل اللي احنا قلناه دول بالاضافه الى انه بيحصل التهاب بكتيري بيصاحب الاعراض دي. لما بيكون عندك التهاب بكتيري او في بكتيريا في البروستاتا بيكون في سخونه، وبيكون عندك اعراض شبه اعراض الانفلونزا. تحس ان انت دلوقتي كده وجسمك كله مكسر، وفي نفس الوقت مع الاعراض دي وحرقه البول، فالناس بتشك انها عندها برد او الانفلونزا مع ان عندها التهاب في البروستاتا. ده كان كل الاعراض اللي احنا اتكلمنا عنها. ايه الاسباب اللي ممكن تعمل الاعراض المنيله ب60 نيله دي وتعمل لي التهاب واحتقان البروستاتا؟ صلوا بينا على النبي كده وما نزعلش من الكلام ده، اوكي؟ اول حاجه بتعمل التهاب في البروستاتا هو الاثاره المستمره بدون تفريغ. يعني طول الوقت انت مستثار بدون ما يحصل قذف بشكل صحي. علشان كده ابعد نفسك عن الحاجات اللي ممكن تسبب هيجان جنسي، من الاخر تقلل منها. تاني حاجه الاكثار في ممارسه العاده السريه بيكون سبب رئيسي، لان انت بتضيف حمل على البروستاتا. ثالث حاجه الاكثار في المعاشره الجنسيه برضو بيعمل حمل على البروستاتا وبيعمل احتقان وبيسبب تضخم في اغلب الاوقات. رابع حاجه عدم الانتظام في المعاشره الجنسيه بيسبب احتقان. قله شرب الميه بيسبب احتقان. دي اسباب الاحتقان. ده غير لما بيحصل فيها الالتهاب ده او بيحصل فيها الاحتقان ده ممكن تيجي بكتيريا تروح عامله لك التهاب فيها. قبل ما نروح نتكلم عن العلاج، في سؤال دلوقتي اكيد جه في بالك لو كنت شاب او لو كنت متجوز: هل احتقان البروستاتا بيؤثر على الزواج؟ هيأثر عليا يا دكتور ولا ايه؟ للاسف الاجابه
نعم، التهاب واحتقان البروستاتا بيأثر سلبا على الجواز، واكتر حاجه بيعاني منها الرجاله هي سرعه القذف. التهاب البروستاتا سبب اساسي في سرعه القذف، وناس كتير جدا بتاخد ادويه وهتموت انها تعالج سرعه القذف، وهي لو عالجت احتقان البروستاتا هتعالج سرعه القذف. واحيانا كتير جدا بيكون ليه تاثير على الخلفه والخصوبه، لان احنا قلنا انها بتفرز 30% من حجم السائل المنوي. انا خفت وخلينا ندخل بقى على العلاج وعشان نظبط نفسنا. طيب ما دام الموضوع كده يبقى لازم علاج، وعلاج من الاخر. اول حاجه هناخد مضاد حيوي اسمه سيبروفلوكساسين. هناخد 750 مللي جرام، اللي هو هناخد حبه الصبح وبالليل كل 12 ساعه بعد الاكل بساعه. المضاد الحيوي ليه؟ المضاد الحيوي عشان يعالج التهاب المسالك البوليه وعدوى البروستاتا. تاني حاجه هناخدها هو مضاد للالتهاب، حاجه زي فولتارين 50 او السبيدفين اللي هو البروفين، حبه كل 8 ساعات لمده 5 ايام. تالت حاجه معانا لبوس اسمه ديكونجستيل. اللبوس ده موجود في مصر وسعره كلام فاضي، يمكن 3-4 جنيه. هناخد لبوسه شرجيه كل 12 ساعه لمده 10 ايام، وده بيشتغل انه مطهر وبيساعد على تقليل التضخم، بيقلل التضخم بتاع البروستاتا. الجميل في الموضوع انك لو جيت شفت مركبات الديكونجستيل ده هتلاقيها بوتاسيوم ايودين على اكتامول اللي احنا بنستخدمه في المرهم الاسود، فده سبحان الله بيخلي البروستاتا تنكمش، وفي نفس الوقت بيطهر لو في اي التهاب او اي بكتيريا. رابع حاجه معانا هو فوار الابيماج. هنجيب فوار الابيماج برضو سعره رخيص جدا، هنحط منه واحده على نص كوبايه ميه وهي بتفور نشربها 3 مرات في اليوم لمده قد ايه؟ 3 ايام. اللي فات ده كان اساس اي روشته هتجيلك من دكتور مسالك بوليه لو انت رحت له. طبعا حاجه عشان تقلل الالتهاب ويساعدك انك تخف شويه والحرقان اللي احنا قلنا عليه ده يخف. انما الوقايه والتهاب البروستاتا بنعالجه بالاعشاب الطبيعيه، وفي حاجات كتير جدا موجوده في الصيدليات تحت اسم بروستاكيور مثلا، بروستاجارد، منها الغالي جدا وفي منها الرخيص. لو الاسماء مش موجوده فممكن تلاقوها اونلاين، وممكن نحط لكم حاجه لينك اونلاين ممكن تبقى تشتروا منه ويبقى عليه تخفيض. هنقول لكم دلوقتي على اهم الاعشاب اللي هتلاقوها موجوده في كل الحاجات دي، وانت ممكن تشتريها لوحدها عشان تريحك من مشاكل البروستاتا للابد. اول واشهر حاجه معانا هي حاجه اسمها بالميتو. مع استخدامه كجرعه ب 300 مللي جرام يوميا لقوا ان له تاثير جميل جدا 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 على اندفاع البول، يعني يخليك تروح الحمام بشكل طبيعي، نسبه تحسن بنسبه 33%. كمان لقوا انه ليه تاثير كمضاد للالتهاب، وبيمنع خلايا السرطان من انها تنتشر. ليه ده مهم؟ لان اكتر سرطان منتشر في الرجال هو سرطان البروستاتا. وكمان لقي انه له دور مهم جدا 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 في تحسين هرمون ايه يا دكتور؟ هرمون التستوستيرون، وبيمنع تكسره. طب هرمون التستوستيرون ده هيفيدني في ايه؟ بالعكس، المحافظه على هرمون التستوستيرون ده هيحافظ لك على ان نسبته عاليه، فيحسن لك الانتصاب ويبدا يحسن الرغبه. تاني حاجه معانا هو الخوخ الافريقي، البيجيوم افريكانو. لما بيتاخد بشكل منتظم بيعمل على انكماش البروستاتا، وده بدوره بيحسن تدفق عمليه البول. بالاضافه كمان انه بيشتغل كمضاد للالتهاب، هيقلل لك اي التهاب موجود. ثالث عشبه معانا وهي زيت بذور القرع، البامبكن سيد اويل. لقوا ان البامبكن سيد اويل مليانه بالزنك والاحماض الدهنيه، وده بيساعد بدوره ان هو يقلل ايه؟ الاحتقان ويقلل التضخم. لازم ناخد جرعه 500 مللي جرام مرتين في اليوم. واخر حاجه معانا هي ايه؟ انك تشرب ميه بانتظام، تشرب 6 كوبايات ميه من 2 ل 3 لتر في اليوم. الادويه ممكن تجيبها من الصيدليه وممكن تجيبها من عند العطار. حابب اقول لك ان حاجات كتير زي اللي موجوده زي البروستاجارد او بروستاكيور لو انتوا دورتوا فيها هتلاقي منتجين او اكتر من المنتجات اللي احنا قلنا عليها دي، بس ما بيبقاش فيها اختراع. فانا ليه بقولها لك؟ انا بقولها لك عشان انت تبقى عارف لو انت لقيت عندك الدواء ده اللي هو بروستاكيور بروستاجارد، لقيته اونلاين او لقيته اوفلاين، لقيته في الصيدليات، هتشتريه. ما لقيتهوش هتعمل ايه؟ هتبدا ترجع يا دكتور انت قلت ايه؟ انت قلت لنا ايه حاجه على السوبالميتو. طب السوبالميتو ده موجود فين؟ موجود هنا، يبقى اخده. موجود لوحده ممكن تاخده لوحده، وانا دايما بفضل انك تاخد الحاجات لوحدها لان هي بتبقى ارخص. يعني اجيب السوبالميتو لوحده، واجيب البامبكن سيد اويل لوحده، واجيب الخوخ الافريقي كمان لوحده. تجيب ال3 علب وتبدا تاخد حبايه او 2 على حسب الجرعه اللي فيها. وكمان عشان كده انا
قلت لك الجرعه قد ايه اللي انت محتاج تاخدها، فانت بتاخد الجرعه دي. ناس كتير بتحب طبعا تروح الاعشاب وتروح تجيب ادويه من عند العطار والكلام ده على اساس ان هي ارخص واحسن والكلام ده، وفي ناس كتير على النت بتحاول تروج الكلام ده. انا مش معاه ولا ضده، بس انا دايما بدوري كصيدلي عارف ان الاعشاب مش كلها امنه، وفي كتير جدا من الاعشاب بيبقى مختلط بيها مواد سيئه جدا لو استخدمت ممكن تؤدي الى اضرار. عشان كده انا بحب استخدمها منقحه موجوده في صوره كبسولات تكون اسهل في الاستخدام وكمان ارخص وكمان بتدي مفعول على المدى البعيد. بالشكل ده نبقى احنا ادينا روشته قويه جدا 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 لعلاج التهاب البروستاتا. بعد ما هتعالج البروستاتا هتحس ان انت اندفاع البول بدا عندك يتحسن، ما بتخشش الحمام كتير، لما تخش الحمام تخلص مره واحده، الانتصاب عندك يتحسن، الرغبه عندك تتحسن وتزيد، سرعه القذف بدات عندك تقل، التقل اللي كان بيبقى عندك والالم اللي عندك ده اختفى. اتمنى تجربوا وان شاء الله ان شاء الله هتدعوا لنا كالعاده. اشكركم على المتابعه. فيديو زي ده عملناه عشان ناس كتير بعتت قالت عليه، فعشان كده احنا ما نقدرش ابدا نرفض لكم طلب. دمتم في رعايه الله وامنه، والى لقاء قريب باذن الله تعالى من جوه الصيدليه.